يسعد اوقاتكم مرة جديدة. قبل ما نبلش معكم فقرتنا الطبية بدنا نذكركم بأرقام التواصل يلي رح تظهر فوق لوجو صباح الخير. 9342 9342 من داخل العاصمة السورية دمشق. بنحط قبلهم رمز العاصمة 011 إذا عم نتصل من أي محافظات ثانية. بفقرتنا الطبية اليوم رح نحكي فيها عن حالة شائعة وخاصة بالفترة الأخيرة بين الأطفال، فعم نلاحظ وجود حالات من الإصابة بالإنفلونزا، القريب، الرشح، نزلات البرد والالتهابات يلي عم تختلط أعراضها على الأهالي. تماما يا ورد، بالإضافة إلى السعلة المرافقة لارتفاع درجة حرارة الطفل، لحتى نعرف أكثر عن الأسباب والمضاعفات وكيف بنقدر نعالج هذا الموضوع. صارت معنا الدكتورة رشا داغستاني، اختصاصية بأمراض الأطفال والرضع وأيضا حديثي الولادة. يسعد صباحك دكتورة. يسعد صباحكم. صباح الخير دكتورة، أهلا وسهلا فيكي. يعني مثل ما ذكرنا كثير بموسم المدارس وموسم البرد بتكتر قصص نزلات البرد، السعال. أكثر شيء الأهالي بيخافوا من السعلة، بيقول لك ابني سعلته ما عم تهدى. مزبوط إنه السعال عرض لا يستهان فيه؟ ايه أكيد أكيد. هلا مثل ما قلت إنه هلا هذا الموسم، هذا الفترة بس يصير البرد ويأسى البرد بتكتر نزلات البرد، وحقيقة شيء ثاني التهاب القصبات، لذات الرئة، للأمراض التنفسية الكثير. لكن نحن حقيقة أكثر شيء من بيخوف مثل ما قلت الأهل وقت اللي بتمتد القصة للسعال. يعني ابني عيونه عم تدمع، أنفه عم يسيل، عم يعطس، مقبولة تماما، بس إنه بلش يسعل بتخاف. شو الحرارة كمان شو بدل السعلة؟ هلا هي منعكس حقيقة، بدل على أكثر من شيء. قد يكون هو منعكس لحتى انه الجهاز التنفسي حقيقة يخرج المفرزات اللي موجودة بالصدر بالقصبات والرئتين، او احيانا قد يكون هذا السعال منعكس تخريشي ما له علاقة بالجهاز التنفسي. يعني احيانا في بعض التهابات البلعوم او اللوزات اللي ممكن تحرض نوع من التخريش لتعمل هذا السعال. احيانا الطفل التحسسي اللي عنده تحسس بتلاقي انه السعال عنده بيرافقه ممكن شهر شهرين، هي اللي ممكن مثل ما ذكرت تزعج الاهل، انه انا ابني صار له شهر شهرين عم يسعل. طبعا له اعراض مميزه السعال التحسسي وبالاصغائيات، واوقاته محدده، بيحب كثير اطراف النهار، يعني يا بالصبح بكير وقت الذروه البرد اول ما بيفيق على المدرسه، او بالليل وقت النوم، او ممكن تلاقيه انه بتفيقه من النوم وهو نايم عم تشتد عليه تماما السعله. فهي الحقيقه بخافوا منها تماما. فهي ممكن يعني هي بحد ذاتها هي ما لها مرض، هي عرض لاكثر من حاله. اوكي. طيب دكتوره، خلينا نقول اليوم في امراض كثير عم تنتشر هلا، في متحورات، في كورونا، في كذا قصه. كيف اليوم بدنا نعرف انه هذا المرض جرثومي او فيروسي؟ يعني شو هي الاعراض اللي بتميز كل مرض من المرضين؟ هلا هن كثير بيشبهوا بعض. التاكيد لاعطيكي شيء انه ياكد بيناتهم، اكيد بالتحاليل المخبريه بتاكد انه الشيء، الزرع انه نتاكد، المسحات اللي بنعرف نحن. لكن كاعراض اوليه هن فرقهم بسيط. يعني عاده نحن بنرجح انه الحراره العاليه، المفرزات القيحيه للبكتيري. اعراض اللي مثل ذكرت اللي هو احتقان الملتحمه، السعال، العطاس، السعال الجاف بنرجح اكثر الفيروسي. الام العضلات يعني مثل اللي وصفيه للقريب، وقت بيكون في الام عضليه مفصليه اكثر من الشك بالفيروسي. هو حقيقه القريب يعني غالبيته بتكون فيروسيه. تمام. في طبعا في نسبه انه تسببها البكتيريا، لكن الاشياء اللي بنعرف فيروسات الانفلونزا، البارا انفلونزا، الار اس في اللي هو الفيروس المخلوي التنفسي، الادينو فيروس، الكورونا، كثير قصص انه هي اللي بتسبب هي الاعراض. وفي الباقي اللي هو البكتيريا اللي ممكن تسبب لنا التهاب اللوزات او البلعوم، واللي تمتد لالتهاب قصبات ذات الرئه بالعنقوديات او العقديات بالسحائيات. يعني المهم انه الفكره
انه فينا نميز طبعا نحن تمام. بالاعراض، وممكن ناكد شيء بالتشخيص الدقيق والتحاليل تمام. المخبريه. طيب دكتوره، في اخطاء شائعه كثير بتوصل لعندكم على العياده، أكيد. وبيكونوا الاهالي متصرفين وما مشي الحال فبيجوا لعندكم. نحن الملجا الاخير. انتم الملجا الاخير. قال يعني جربت وحاولت بس ما استفادت. يمكن غلاء اسعار الادويه، يمكن غلاء اسعار المراجعات الطبيه مزبوط. كمان بتلعب دور كثير كبير. أكيد. كرمال هيك نحن فتحنا الاتصالات لكل حدا حابب يستشير. بنرجع بنذكر بالرقم. شراب السعله، هذا الشراب السعله السحر، الحل الرهيب اللي بتعطيه الام، معلقتين شراب سعله وبينام الطفل وبتهدى سعلته. بيقولوا لي قديش مزبوط انه نعطي الطفل اللي عم يسعل شراب سعله لحتى يهدي السعال؟ حلو السؤال. قديش هو مزبوط؟ حسب الحاله وحسب العمر. يعني ممكن يزعجهم بعض الامهات انه نحن على فكره علميا مضاد استطباب اي طفل تحت السنتين انه ينعطى اصلا شراب مهدئ للسعال. نحن بهذا العمر نحن بدنا اياه يسعل لحتى ينتج ويطالع المفرزات الموجوده بصدره. فنحن مو اي تلاقي الام راحت لحالها جابت دواء من الصيدليه او هو موجود عندها بالبراد من اخوه اللي اكبر منه بتقرر انه تعمل هالتجارب. نحن غلط. حتى نحن السعال الحاله من حاله لحاله بتفرق. الشهر الماضي اللي انصاب فيه غير عن اللي هلا. تمام. واحيانا الصغائيات بتختلف، التشنج اللي صار، التطاول الزفير اللي سمعناه، الوزيز اللي سمعناه، كل شيء بيعالج بطريقه معينه. ممكن يتغير الدواء. حتى بموضوع انه الاستيروئيدات القشريه، انه نحن عندنا انواع. حتى الشيء المؤثر للجزء العلوي من التنفسي وقت بيكون العائق علوي بنعطي شيء، وقت اللي بيكون المشكله السفليه بنعطي شيء ثاني. فنحن اكيد واللي بيزعج كل الامهات انه اعطيني دواء على التليفون انا ما بقدر اجي على العياده، او في صعوبه مثل ما قلت لظروف معيشيه. حطي لنا سماعه على صدره للولد. بالذات مشان الله السعال صعب انه يتعالج عن بعد، وغلط اصلا يتعالج عن بعد. صحيح. بالذات هذا لازم انه بحالات معينه، اصغائيات معينه، لكل حاله هو الصح. ومثل ما قلت انه مو اي يعني اعطيه سواء يعني دواء يسكن السعال، احيانا هي شيء غلط، هي بتزود الحاله. يعني انا احيانا بحط الاهل بالصوره، لأن أنا كتبت العلاج في دواء من هالأدوية حتلاحظوا إنه زادت السعلة، يعني بدل ما تحسوا إنه هو تحسن، لا إحنا على الدواء زادت سعلته بدل ما إنه يتحسن. بس يمكن بالنهاية بتتحسن تماما. إيه، فبقول لهم هلا حتزيد يومين من بعدين رح تفرق الحالة. حلو جدا. تمام. حناخذ اتصال. يمكن في حدا معنا. علا من ريف دمشق. يسعد صباحك علا. صباح. أهلا وسهلا فيك. إذا عم تسمعيني وطي صوت التلفزيون واسمعيني من السماعة. تماما. دكتورة عم تسمعك علا. يسعد صباحك. علا يسعد صباحك. كيفك؟ علا عم تسمعنا لأنه نحن عم نسمع صوتنا من عند التلفزيون علا، وعلا ما بدها ترد، مو حابة ترد، بس تقرري ترد. علا كيفك؟ دكتورة أنا بنتي عمرها 6 شهور. 6 شهور. وصار عندها التهاب قصبات شعيرية قريبة على الرئة. التهاب قصبات شعيرية. تمام. أعطيتها عن الالتهاب مسح قصبات ودواء حرارة، بس ما زالت الحرة موجودة. مع ذلك شو؟ السعلة موجودة لسه. السعلة موجودة. وأخذت دواء التهاب. وأخذت. هلا بالبداية مثل ما ذكرت، هلا أول شيء شوفوا العمر 6 شهور. يعني اللي هو عمر حرج، عمر القصيبات الشعرية بتنسد بسرعة، ممكن من أي انفلونزا أو قريب ممكن تقلب على التهاب قصيبات. هلا المعالجة إنه انعطى إبر، أنا شوي ضدها بهي الموضوع، لأنه هو على الأغلب التهاب القصيبات الشعرية بهذا العمر هو مسببه الRSV اللي ذكرنا، الفيروس المخلوي التنفسي. ما كثير حيكون فائتنا مرجوه من الالتهاب، بس انعطى يعني ما حيضر بالفكره. هذا اهم شيء. تماما. استمرار السعال هذا شيء طبيعي. نحن شغلنا الاساسي على فكره بهي الحاله هو الارزاز وفي بعض الشرابات السعله والستيروئيدات بالذات اللي هو الكورتيزونات، انه تفيدنا اكثر بحاله هذا الطفل اكثر ما انه يفيدنا ابر الالتهاب. فلهيك يمكن ما حست هي النتيجه، بالاضافه انه هي بتاخذ وقت لحتى هو انه الطفل يفوت بمرحله الاستشفاء وينظف صدره من المفرزات. يعني انا بفضل بحاله ابننا اذا استمر السعال انه نرد نسمع الصدر، نصغي
اذا لسه في اصغائيات معينه في خريف في قصص تماما بنكمل بالارزاز. وبعض ادويه السعله اللي طبعا مو ادويه مسكنه للسعال، ادويه معينه، شرابات معينه هو ادويه السعله يعني حقل واسع تماما. في شيء منتج، في شيء للتحسسي، في شيء بيزيد السعال، في شيء حال للبلغم الى اخره. طيب اتصال جديد. لما صباح الخير. صباح النور. سعد صباحك. كيفك يا لما؟ وصباحك يا رب. تفضلي سؤالك. سعد اوقاتك دكتوره. اهلا وسهلا. يا هلا. ذكرتك انا ابني صار له 3 اسابيع مريض بالرشح. رشح. والسيلان عنده ما بيوقف، يعني ما خلت شيء معطيته وما عاد وقف السيلان. طيب السيلان شفاف رائق او تحولت هالسيلان للون اخضر او اصفر؟ شفاف. ما زلنا بالسيلان الشفاف. طيب ولهلا؟ ايه ولهلا يعني. وانا قد ايه عمره؟ عمره 7 سنين. 7 سنين. طيب هو بيعاني عادة من موضوع شيء؟ لا والله هلا من يعني هي اول مرضى هيك بيمرض اياها هيك. بس السيلان، ما في اعراض ثانيه؟ حراره، سعال؟ التهبت اذنه الوسطى. ايوه تماما. واخذ دواء، اخذ 3 علب التهاب. هلا عادة نحن هذا بنصنفه ضمن التهابات الانف، سواء التحسسيه او الجيوب. هي عادة بتعطي هي المفرزات، هي المفرزات كثير بتضل عم تنفرز وبتسد، بتعمل انسداد، يعني السوائل بتتجمع خلف طبلة الاذن مثل ما ذكرت التهاب اذن يعني. فنحن عادة يعني بهي الحالة بنعالج السبب الرئيسي من اللي هو الالتهاب الانف. في بخاخات معينه لحتى نوقف من هذا السيلان، بالاضافه انه بينعطى ابنك مضاد للتحسس على فكره، وهو حيفيد اكثر شيء بموضوعه. تمام. ممكن يكون على منشأ التهابي تماما تأكتبي طلع بعدين قصص جديده تحسس. طيب نتمنى الصحة والسلامة. يعني يمكن حناخذ من وقتك لسه اكثر وناخذ اتصال جديد. في معنا آلاء من دمشق. سعد صباحك آلاء، دكتورة عم تسمعك. الو صباح الخير. اهلا وسهلا. سعد صباحك. كيفك دكتوره؟ اهلين يا هلا. صباح النور. عندي طفلي عمره 11 شهر. 11 شهر. المشكله هي الحمد لله ما عندها ابدا انه قريب او التهاب، بس كل شهر عندها بتضل تحك اذنها بشكل رهيب يعني. فاخذتها على الدكتور، طلع عندها احتقان بالانف واحتقان بالاذن. بنعالجه بتكون رجعت بتكون رجع الالتهاب على الاذن، صارت تحكها بزياده. تمام. بترضع كيف طبيعي او؟ لا والله صناعي. بترضع وهي نايمه؟ احيانا انبلا ايه بنيم. وضعيه الاستلقاء يعني متسطحه؟ لا بجلسه وبترضع بس تكون ايوه تمام. ايوه. بس شو الحل؟ لانه هي كل شهر عم يتكرر عندها التهاب الاذن، حكي دائما. هلا بحالتها مثل ما عم اقول لك، نحن في بعض الادويه اللي بنعطيها لتخفف الحاله، بالاضافه انه نحن نطلب استشاره اذنيه موضوع السوائل وتراكمها، لانه احتمال اذا تكرارها ما بدنا ناثر على غشاء الطبل والسمع، كونها صغيره عمرها 11 شهر كتاثر كثير على السمع عندها. ممكن قابليه لتركيب انابيب تهويه كرمال هي عم ترجع تتراكم هالسوائل، ترجع تلتهب الاذن، تراكم وكذا وهالتعاقب. فاحنا عاده بنعالج طبعا السبب الرئيسي وبنعطي الادويه اللي هي عم تسبب طبعا وبنعالج الحاله، لكن بنطلب استشاره اذنيه ضروري لامكانيه تركيب انابيب تهويه كحل نهائي. تمام. اذا ضلت مزمنه الموضوع تماما وما عم يكون في تحسن ابدا، لانه الغشاء الطبل ممكن يتاثر لا سمح الله يتهتك. طيب اتصال اخير. سالي صباح الخير. سعد صباحك يا سالي. سالي عم تسمعينا؟ يبدو فقدنا الاتصال مع سالي. دكتورة ختاما لو نلخص موضوع تعامل الأهالي مع السعال، شو الأخطاء المرتكبة وشو بتنصحيهم؟ هلا التعامل الخطأ اللي أنا يعني ما بحبه من الأهل هو الاستخدام العشوائي للأدوية بدون وصفة طبية. هلا اكيد مثلا مثل ما قلنا في صعوبات، سواء كانت مشكله انه ماديه او صعوبه الوصول. انا لو انه مش في مشافي مستوصفات مراكز صحيه بالمجان، على القليله يشوفوا طبيب اطفال يعطي يعني مثل ما يقولوا فحص سريري دقيق، انه ما ينعطى الدواء بشكل عشوائي. هي اول نصيحه واهم نصيحه. الدواء اللي ممكن كان فاده من شهر او فاد اخوه ما حيفيده هالفتره. هي مشكله كثير كبيره. تماما مشكله فعلا. وتبدل الطقس اليوم، في ناس بيكونوا بالدفا بيطلعوا على البرد، بعدين بيرجع على المدرسه، بعدين بيطلع على الاوتوكار، بعدين بينزل والطفل بيعرق هو وعم يلعب. شو التدبير هون؟ هون طبعا لازم نفهم الاهل بهذا الموضوع، انه اللي هي بنسميها تيارات الهوائيه، يعني انه هو عم
يكون بجو كثير دافي او مثلا مثل ما قلت متحمم مبلول، طلع فجأة على هذا الطقس أكيد. هل صحيح كاسة المي بتعدل من حرارة الجسم؟ لما بيقولوا لك اشربي كاسة مي أول ما تطلعي من الدفا، هذا الشيء صحيح؟ هلا يعني هو مو بشيء علمي ما له سيارة يعني ما له تماما، يعني مو شيء سحري لهي الدرجة، لكن هن يمكن الفكرة بموضوع اختلال السوائل بالجسم. يعني نحن شلون بدي لك هلا بارتفاع درجة الحرارة الجسم بآلية منظومة بتعرفي بيعمل بيسحب أكثر سوائل لحتى يعادل درجة الحرارة ويتعرق، فهن يمكن عم يلعبوا بهي الآلية انه بموضوع السوائل واستقلابها لحتى انه نعادل درجة حرارة الجسم بس. تمام. ما ضل غير نتشكرك كثير دكتورة، ونتمنى كمان الصحة والسلامة لكل أطفالنا وأهاليهم. أهلا وسهلا فيكي، يسعد صباحك. شكرا كثير لك دكتورة ويسعد صباحك.